السلام عليكم أعزائي طلبة السنة الثالثة إعدادي مع درسنا الأول المخصص للمراسلة La correspondance. Définition تعريف l'échange de lettres ou correspondance. تبادل الرسائل أو المراسلة est un usage social هو استعمال اجتماعي dont les formes sont plus ou moins codifiées كتختلف الأشكال ديال الرسائل mais c'est également un genre littéraire وهو كذلك نوع أدبي. Donc, quel est le genre de ce document? C'est une lettre. Administrative, personnelle ou là, ouverte. C'est ce que nous allons voir après. En principe, la communication s'établit entre deux personnes. Donc, المراسلة كتكون شخصين. الشخص الأول, l'auteur de la lettre, كاتب ديال الرسالة, مع son destinataire المرسل إليه. الكاتب ديال الرسالة كنسميوه l'émetteur ou l'expéditeur, le destinateur. Dans l'imtihan qui possède qui est l'émetteur, ou là, qui est l'expéditeur, ou là, qui est le destinateur de la lettre. يعني شكون اللي كتب الرسالة. المرسل إليه كنسميو le destinataire ou là le récepteur. يعني السيد اللي غيتوصل أو السيدة اللي غتوصل بالرسالة. Quels sont les différents types de correspondance ou de lettres؟ ما هي أنواع الرسائل أو لا المراسلات؟ كنلقاو لا لتر بيرسونيل رسالة الشخصية أو الخاصة، لا لتر أدمينستراتيف رسالة الإدارية، إي لا لتر أوفيرت رسالة المفتوحة. لا لتر بيرسونيل كنسميوها كذلك لا لتر أميكال. أدمينستراتيف عندها مرادفات أخرى، دونك نشوف فيهم الامتحان باش ميوقعش ليا واحد إشكال. كاينة كونفونسيونيل بحال أدمينستراتيف ميم سونس، كاين فورميل إي أوفيسييل. دابا نشوفو chaque lettre et ses caractéristiques. خصائص ديال كل رسالة personnelle, administrative et ouverte. نبداو par la lettre administrative. رسالة الإدارية. شوفوا la définition. Ce type de correspondance, هاد النوع ديال المراسلة met en relation كيوضع في علاقة une personne شخص à une administration quelconque مع أي نوع من الإدارات. Les lettres qui entrent dans ce cadre الرسائل اللي كتدخل في هذا الإطار doivent être courtes، خصها تكون رسائل قصيرة et efficaces وهادفة أو لا فعالة. parce que leur but essentiel الهدف ديالها الرئيسي consiste كيتحدد à donner au destinataire نعطي المرسل إليه une idée معلومة aussi précise que possible de l'objet معلومة محددة حول موضوع الرسالة. الآن لو registre de langue مستوى اللغة أو الكلمات أو المعجم مستعمل في هذا النوع من الرسائل c'est un registre de langue soutenu يعني مستوى الراقي من اللغة. بحال في اللغة العربية كنقول الفصحى، كنستعمل الفصحى. ما هي أنواع الرسائل الإدارية؟ كنلقاو la demande de renseignement طلب معلومات، demande d'autorisation طلب تسجيل أو لا طلب سماح demande d'autorisation طلب سماح، demande d'inscription طلب تسجيل، invitation دعوة، lettre de motivation رسالة تحفيزية اللي كتكون ديما مع لا lettre مع la demande d'emploi طلب عمل، la lettre de remerciement رسالة شكر، demande d'emploi طلب عمل، réclamation الشكوى والشكاوي etc. Quelle est la structure de la lettre administrative؟ ما هي المراحل التي تتكون منها الرسالة الإدارية أو الإطار ديال الرسالة الإدارية؟ ناخذ هذه الرسالة كمثال. دونك أول معلومة في الأعلى على اليمين عندنا لو lieu et la date، المكان ثم الزمان، ثم les coordonnées de l'émetteur معلومات حول المرسل، شكون هو المرسل ديال الرسالة. كنلقاو le nom, le prénom, كتلقى l'adresse ديالو، l'adresse mail, téléphone, ça dépend. من بعد عندنا les coordonnées du destinataire معلومات حول المرسل إليه. هنا كندير غير لو ستاتيو ديالو بروفيسيونيل، واش مدير، مديرة، مسؤول، وزير، نائب برلماني، رئيس جمعية etc. La quatrième étape c'est l'objet de la lettre، موضوع الرسالة. وهنا كتكون دائما الصيغه ديال الجمله هي جمله اسميه، une phrase nominale.
cinquième partie المرحلة الخامسة هي لا فورمول دابيل. دونك ملي كيقول لي الأستاذ نعلل الجواب ديالي باش عرفت هذه رسالة إدارية، كنقول ليه إما حيت عندي لي كوردوني ديال ليميتور رقم جوج، أولا كنقول ليه عندي لي كوردوني ديال لو ديستيناتير رقم ثلاثة، أولا كنقول ليه كاين لوبجي ديال لا لتر، أولا كنقول ليه في لا فورمول دابيل كتبنا مدام لا ديريكتريس السيدة المديرة. المرحلة السادسة كنسميوها لو كور دو لا لتر أولا لو تكست الموضوع أولا النص. المرحلة السابعة لا فورمول دو بوليتيس أو فورمول دو كونجي. المرحلة الثامنة قبل الأخيرة هي لا سيناتور. هنا غالبا كتلقى لو نون اي لو برينون دو لا بيرسون، النسب والاسم بلوس لا سيناتور، أنه يسيني الرسالة ديالو. في بعض الأحيان كنلقاو لا بي جي لا بيس جوانت وثائق مرفقة. Passons maintenant voir la lettre personnelle, الرسالة الشخصية. Une petite définition. C'est une lettre qui s'adresse à des proches. هي رسالة موجهة للمقربين مثل لا فامي العائلة، لي زامي الأصدقاء، لي كوليغ الزملاء ديال العمل ولا في الدراسة etc. Contrairement à la lettre administrative, la lettre personnelle se distingue. بالعكس ديال الرسالة الإدارية، الرسالة الشخصية كتميز par une grande liberté d'expression. كيكون الكاتب عنده واحد الحرية كبيرة في الكتابة، غير مربط بواحد الأساليب ولا بواحد المستوى ديال اللغة يكون راقي، ولا ممكن هنا تكون رسالة قصيرة تكون طويلة من صفحة جوج صفاح يكتب الشعر يدير رسم، هو حر في الكتابة ديالو. لو registre de langue utilisé courant ou familier. المستوى ديال اللغة موظف في الرسائل الشخصية إما فاميلي بحال اللغة ديال الشارع، كورون هي اللغة المتداولة في المنزل وبين الأسرة. مثال ديال الرسائل الشخصية كنلقاو لا ليتر دانفيتاسيون رسالة الدعوة، مثلا انيفرسير ولا ان مارياج. ليتر دو روميرسيومون رسالة الشكر. لا ليتر دو فو رسائل ديال التمني متمنيات. لا ليتر دو فيليسيتاسيون رسالة التهنئة. لا ليتر دو كوندوليونس رسائل التعزية ملي كيكون شي وفاة. لا ليتر دو فيغ بار اكسيتيرا. يونا دوطخ تيب. دابا نشوفو لا ستركتور دو لا ليتر بيرسونيل، المراحل اللي كتكون منها الرسالة الشخصية. ناخدو هذه الرسالة كمثال. دونك أول معلومة على الأعلى من اليمين كنلقاو لو ليو لا دات، المكان ثم الزمان. أبخي اون باسا لا فورمول دابيل، هي المرحلة الثانية العكس ديال الرسالة الإدارية. الرسالة الإدارية المرحلة الثانية لي كوردوني دو ليميتور، من بعد الثالثة لي كوردوني دو ديستيناتير، من بعد الرابعة لوبجي، عاد باش كندوزو الخامسة لا فورمول دابيل. عند المراحل كاملة مكتكونش في الرسالة الشخصية. دونك الصديق ديالي ولا الأخ ديالي ما يحتاجش نكتب ليه كنيتي وسميتي والعنوان التليفون، حيت ديجا المعلومات كيعرفون. المرحلة الثالثة عندي لو كور دو لا لتر، هي ابخي لا فورمول دو كونجي ولا لا فورمول دو بوليتيس، ومن بعد عندي لا سينياتور. لا سينياتور في الرسالة الشخصية كنكتب غير الاسم، الاسم الشخصي فقط، ما نديرش النسب وما نسينيش الرسالة. لا فورمول دو كونجي ولا فورمول دو بوليتيس كنكتب ان بيانتو، ابيانتو، اميكالمون، بيزو، جو تومبراس، سا ديبون دو لا ريلاسيون انتر لي بيرسون، على حسب العلاقات بين الاشخاص. هكذا كنوصل لنهاية درسنا لهذا اليوم. إلى اللقاء في درس مقبل إن شاء الله.